برافو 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 برافو. الاحساس ديالكم c'est juste incroyable. انا النفس ديالي تقطع. كي حسيتي فاطمه؟ واعر. سيدي قبل واعر. حق سيدي ربي، حتى القلب ديالي كان تيتكتك هكذايا ويدي كانت تترجف. extraordinaire، à refaire ان شاء الله. الله يمتعهم. عليكم، كيف الحال؟ شحال هذا ما ديتكم معايا عاوتاني في شي vlog. اليوم ان شاء الله غادي لواحد البلاصة غادي نشوف فيها واحد spectacle ما كيكونش دائما في كازا. غادي نوريكم كيفاش وغنتقاسم معكم ان شاء الله الحيثيات. ما كيكونش دائما، شي حاجة زوينة بزاف وبغيكم تعيشوها معايا. نتمنى انكم تستمتعوا. ما هو البلاصة اللي غادي ليها حنا هي جات مورا سندباد، هو parc archéologique ديال سندباد ديال سيدي عبد الرحمن، ولكن الطريق اللي دزنا منها واللي داتنا منها GPS tourne à droite. هي بحال كاين هنا غير الخلاوات باقي. هاد البلاصة ما وصلش، باقي كانوا كريانات. كانوا، ودابا راه بداو الاصلاحات وحنا دابا في الخلا والقفار. ولكن نحن لا تشوفوا الهيره، المدينة الهيره، عين الدياب وداك الشيء. دابا غادي نمشيو حتى نشوفوا فين حنا. فرحت حيت شفت واحد المنظر زوين وبغيت نتقاسمه معاكم. الناس ديال الولفه، الحي الحساني، الرحمة، شي غيشوفوا، ولكن حنا بغينا نشوفوا من وسط ال parc. كتقول لكم نوال ماشي بحال حنا وطه. voilà voilà voilà، يا ربي. Welcome to Morocco. هذا الشيء اللي غادي نشوفوا، هاد العروض اللي غادي نشوفوها، وحنا راه خدنا les billets ديالنا باش les tickets ديالنا باش نتفرجوا من ال parc الداخل، من قلب الحدث، حيت حنا في البيي دايرين لينا 10:30. على فكرة راه ماشي بزاف، راه قالوا اللي بغى يتفرج من برا راه غيتفرج، ولكن الا بغيتي البي ديالك، ال ticket ديالك 10 دراهم باش تشوف من الداخل. انا شنو غنستافدوا حنا من الداخل؟ المهم الناس بزاف، انا غنوريكم واحد الصوره. الناس راه كاينين برا كيتفرجوا من برا، حنا بغينا ندخلوا لداخل نشوفوا شنو الفرق باش غادي نحسوا. المهم الواحد هو اللي يبقى في صباغتو. دابا حنا ملي جينا لقينا بزاف ديال الفوضى، l'organisation دائما فيها مشكل. ملي جينا شي تيقول لك كاين le site كاين والناس ما عارفينش le site، شوية كيقول لك كاين les invités، شوية كيقول لك لا ما كاينش les invités، شوية كيقول لك لا اللي دار les tickets يدخل. اليوم ما غتاخذوش les tickets، غادي تخلصوا تدخلوا، ولا غد ليه اللي داير les tickets غادي يدخل، حتى اللي ماشي مريزيرفي اليوم غادي يقدر يدخل. المهم حنا نشوفوا، حنا ما شغلناش، غادي نشوفوا الاجواء شنو كاين، نشوفوا لداخل شنو الفرق على برا. في le tapis rouge فرحان تشكرك. واو واو، عافاك عافاك، سني ليا، عافاك سني ليا، انا وياك، الله يستر عليك سني ليا عافاك، الله يزيد بعدا شنو domaine. المهم مشهور وصافي. لكم فكرة على هاد ال parc، صدق زوين، ما صورناش هنا. غنشوفوا هنا كاينه نوستالجيا، غناخذوا فكرة على هادشي اللي هنا. ça va، dites coucou. اللي باقي ما دارش هذا الصراحة غادي نتبعو نشوفو. الاحمر والاخضر بالنسبة لي احسن جوج الالوان، حيت العلم ديال المغربي فيه الاحمر والاخضر. جميل هذا ال parc، خاصة نجي اخرى ان شاء الله. السلام عليكم، شكرا، بارك الله فيك. كي حسيتو؟ اوه جميل جميل جميل. الغزالة حيت ما يمكنش جوج غزالات، فهمتوا؟ ماشي التطور البشري هذا غير نظرية من نظريات التطور البشري، واخا هو راه العكس، راه الانسان كان كبير وغادي وكيصغار. هنا دايرين شي مجسمات. donc شوفوا هنا ديناصور. تعامل زوين هنا ديال ال personnel، تعامل زوين. شوفوا ليا، وقيلا ما نقدرش نهضر. جميل، ما غاديش نهضر. I like، I'm in love with it. Oh لا لا، دابا اللي غادي يشوف من برا غادي يقول غير هذا خلا ضايع مورا هذا الشيء، ولكن هذاك الجبل اللي كان وداك الشيء هم استغلوه. انا حسيت ب واحد الاحاسيس في شكل ما قدرتش ما عرفتش كيفاش نعبر لكم بها. ولكن داك الشيء رائع. كي كتحسي؟ رائع داكشي. واخا هاد اجيو اجيو نتوما ما تركزوش، المهم هي احاسيس والله الا في شكل، واش انا مرهفه ولا المهم داكشي في شكل ما قدرتش ما عرفتش. اول عظام، اقدم عظم بشري تلقى في المغرب عنده 400 الف سنه، هو اقدم هيا. عظم بشري تلقى في سيدي عبد الرحمن. كيقولوا ان هذا كيدل على ان المغاربة هما اقدم اقدم مخلوق. راه كاين واحد la scène تما جميل جميل. هنا الحلبة، نقولوا الحلبة فين غنجلسوا، موسيقى روعة، رائع رائع. هاد الموسيقى حنينة بزاف. ما عرفتش كيفاش نعبر لكم، ولكن يدي متحكماش في التليفون. كيجيو الحلبة كتعمر. طه. Hello. Hello نوال. ودي جرافيكي. ماشي ديال يا الزلزال دخلوا داك كوبقاو بداية الحفل حنا كنتسناو ويديروا الراية. بصح ها هو الصوت ديالو. شنو هو؟ بغاو كتبوا شي حاجة. الشباب والثقافة والتواصل تقدم. جميل. جميل. الدار البيضاء أكبر مدن البلاد والعاصمة الاقتصادية للمغرب، وثالث أكبر المدن الإفريقية من بعد لاغوس والقاهرة. تعرفات بالقديم اسم أنفا، حتى سموها البرتغاليين اسم كاسابلانكا بعد ما لقاو فيها واحد الدار بيضاء، وغادي يولي اسمها من بعد كازابلانكا. سيد الحسن الثاني. وكان عرشه على الماء. مسجد الحسن الثاني هو أكبر مسجد في المغرب والثاني في إفريقيا ورقم 13 في العالم. كتعتبر مأذنة مسجد الحسن الثاني أطول مأذنة في العالم بارتفاع 210 متر. منارة العمق البحرية اللي كتبقى واقفة شامخة وسط المعالم التاريخية للدار البيضاء، كيبلغ ارتفاع المنارة 161 متر، وهي من أعلى النقاط السياحية في المدينة. مغارة وحيد القرن كتحتل مدينة الدار البيضاء مكانة مهمة في الأوساط العلمية على الخصوص بفضل تراثها الاستثنائي اللي كيرجع إلى عصور ما قبل التاريخ. وكتعتبر مغارة وحيد القرن الموجودة بمقلع أولاد حميدة واحد جنوب غرب المدينة واحدة من أقدم بقايا آثار المستحاثات اللي كتحتوي على حيوانات أكلها الإنسان في الكهوف بالقارة الإفريقية، وهي جزء من هذا التراث الأثري اللي لا يقدر بثمن. هذه العلامات كتظهر على شكل خطوط خلفاتها أدوات، وكتزودنا المعلومات عن سلوك غذاء المجتمعات الأولى في عصور ما قبل التاريخ في المغرب واللي كتسمى الأشولية. الديناصورات ظهروا لأول مرة حوالي 230 مليون سنة في العصر الترياسي، وكانوا هما المهيمنين على اليابسة حتى انقراضهم هذه 65 مليون سنة. الانسان. تطور الإنسان حسب الاكتشافات الأثرية وخاصة العظام والهياكل العظمية، فتطور الإنسان هو عملية طويلة بدأت قبل ملايين السنين بشكل تدريجي، بداية بظهور الإسترابوليتيكوس واللي هو من بين أوائل الهومينيديات اللي عاشت ما بين 4 وحتى 2 مليون سنة، وكان عندهم ملامح بدائية مقارنة مع البشر الحاليين. جمجمة أقدم إنسان سنة 2017 اكتشفت بجبل بهود بمنطقة اليوسفية جمجمة لأقدم إنسان عاقل Homo sapiens تعثر عليها في العالم. هذا الإنسان عاش في المغرب قبل 315 ألف سنة على الأقل. الانسان. أقدم حلي، تم العثور في مغارة ويزنولي في نواحي مدينة الصويرة على أقدم قطع حلي في العالم اللي كيتقدر العمر ديالها ما بين 142 ألف و 150 ألف سنة.